بداية السلام عليكم. الآن سأقوم بشرح نظام آلي، وهو نظام بملء وغلق وعاء أو زجاج. يعني ملئها بمشروب معين ثم أقوم بغلقها، اللي هو رومبليساج إيبوشاج دو فلاكون. رومبليساج هو حشو أو ملء، إيبوشاج هو غلق، دو فلاكون اللي هي زجاجة. النظام الآلي تاعنا هو هذا. كيف يعمل النظام الآلي؟ نضع يدويا الوعاء أو الدل في المكان هذا اللي هو في المرحلة الابتدائية. كي نحطوه هنا وش عندنا او في اللي هو صمام للفتح والغلق. كيف هنا هذا ملتقطات 1030 1031 ملتقطات تاع دافعة، يعني الماكسيمو تاع الخروج تاع المينيمو. هنا محرك، هنا كيف به هو ملتقط. نبدأ في الشرح. قلنا نضع يدويا يعني الدلو في المكان هذا اللي هو المرحلة الابتدائية ولا المكان الابتدائي. نحطه هنا ومن بعدين واش ندير؟ يفتحوا الصمام هذا اللي هو بالشكل هذا. يفتح الصمام مليح. كي يفتح الصمام بالشكل هذا واش يدير؟ السائل هذا يفوت يعمر الدلو هذا ولا الوعاء الزجاجة مليح. تتعمر الزجاجة. كي تتعمر الزجاجة واش دير؟ يقوم المحرك هذا بسحب البساط حتى تلحق إلى بي اللي هو عبارة عن ملتقط بي مليح. كي تلحق الملتقط بي يمد أمر للسي 2 اللي هي عبارة عن دافعة باش تخرج باش تمد البوشون اللي هو للغرق مليح. تمد البوشون، يخرج البوشون حتى الواش حتى يقيس هنا L21 اللي هو عبارة عن ملتقط المماس. يعني كي تقيسه تحبس الدافعة هذه، تحبس الدافعة، تولي تمدي أمر للدافعة سي 3 باش تدفع هذه باش تغلق الدلو نتاعنا مليح من الشكل هذا. مليح. فهمتوا هنا كيف هذا نسميه دفتر الشروط. دفتر الشروط هذا نعاود نقرأ عليكم. يوضع دلو فارغ لملئه بسائل معين اللي هو مشروب. معليش خلينا نعاود بالشرح. يوضع هذا دفتر الشروط، يوضع دلو فارغ لملئه في المكان هذا اللي هو مرحلة ابتدائية ولا مكان ابتدائي. يوضع يدويا لملئه بسائل معين. عندما يوضع هنا يفتح صمام او في، فينزل السائل هذا يملأ الدلو. عندما يملأ الدلو يقوم المحرك بسحب الدلو إلى غاية بي. عندما يلحق إلى بي بالشكل هذا، يلحق إلى بي يعطي أمر لسي 2 الخروج، يعني تقديم البوشون كما بالشكل هذا، وتقوم بالغلق ثم إخراج الدلو بالشكل هذا. فوت دركا نشرح لكم كيفية تمثيل الجرافسات مليح. احنا قلنا أول شيء لازم الوعاء وين يكون في المرحلة الابتدائية. هنا أتونت اللي هي مرحلة الانتظار نقدروا ما نحطوهاش، يعني نعتبره أنه ديما في المرحلة الابتدائية. ميزو مارش هو المكان هذا اللي هو البداية. احنا قلنا لازم يكون هنا الدلو هنا في البداية. ومن بعد كي يكون في البداية وش يصرى؟ لازم يتفتح الصمام هذا باش يتعمر بالسائل، يعني نعطيه دوسي لو برودوي اللي هو جرعة من سائل. يعني هنا ندوله جرعة من سائل مليح. هذا فعل، شوفوا هنا كيف تبدل. هذا الفعل انه يتحرك هذه ومن بعدين يهبط السائل. كي يهبط السائل مليح تعمر الدلو. كي يتعمر الدلو اللي هو هنا دلو مملوء ولا السائل يعني موجود في الدلو اللي هو الشرط هنا اللي هو الدلو مملوء.
مليح. كي تعمر الدلو خلاص تعمر الدلو. كي تعمر الدلو واش يصرى؟ لازم يشتغل المحرك هذا ويسحب الدلو الى المكان بي. لماذا؟ لتقديم يعني الغلق ولا باش تغلق. هنا قلنا كي تكمل اللي هو رومبلي دو فلاكون اللي هو ملء الدلو. هنا الفعل الدلو مملوء تعمر. وبعدين هنا الشرط واش هو؟ نهاية الملء. مليح. هنا نهاية الملء. كي يكمل من نهاية الملء ترانسفير لو فلاكون اللي هو نقل الدلو الى المكان بي. يتنقل حتى البي يكون الدلو منقول. خلاص مليح. هنا الشرط تنقل. هنا كي ننقلو المكان هذا نكتبو الشرط هذا اللي هو فلاكون ترانسفيري اللي هو دلو محمل ولا في المكان هذا فيه. ومن بعدين بوشون ولا بوشي لو فلاكون اللي هو غلق الدلو. غلق الدلو اللي هو عبارة عن فعل غلق الدلو. ومن بعدين المرحلة ولا الشرط اللي بعد واش هو؟ باش يكمل لي يخرجوا لازم يكون دلو مغلوق اللي هو فلاكون بوشي. دلو مغلوق. خلاص هكا دلو مغلوق. دلو مغلوق. ومن بعدين واش يدير عملية الإخلاء اللي هو بالفعل هذا. عملية الإخلاء دلو يعني إكمال يعني يخلص ويتعاود من جديد. خلينا نعاود الشرح. قلنا أتونت هي مرحلة الانتظار. أتونت هي مرحلة الانتظار. مليح. الدلو لوين لازم يكون في المكان هذا. ومن بعدين هنا واش عندنا جرعة من السائل كي نعطيوه جرعة. ومن بعدين هنا واش الشرط؟ لازم الشرط هو يعني وجود جرعة اللي هي هذه جرعة موجودة. وين موجودة هنا. أول شيء هذا قلنا الفعل هو يعني ملء أو إعطاء جرعة. كي تعطي الجرعة وين تهبط المكان هذا. هنا نهاية ولا الشرط هو جرعة موجودة. كي نلقاو الجرعة ومن بعدين واش نديرو؟ رومبلي لو فلاكون اللي هو ملء الزجاجة. يعني كي تكون الجرعة هنا الوقت هذاك باش نفتحو في الصمامي تفتح لملء. مليح. هاي بدات تملأ حتى نلحقو الشرط هذا اللي هو نهاية الملء اللي هي في المرحلة 2. وبعدين الشرط اللي يوليها هي نهاية الملء اللي هو فلاكون في نهاية الملء. ومن بعدين واش يصرى؟ خلاص كملنا نهاية الملء. تفوت الفعل هذا ترانسفير لو فلاكون يعني نقل الدلو هذا ينقل إلى هنا. كي ينقل إلى هنا يولي هنا الشرط هذا واش هو؟ دول ولا دلو منقول. خلاص هنا الدلو منقول ولحق هنا. كي يلحق هنا واش يدير؟ يمد فعل باش يمد البوشون اللي هو هذا بوشي لو فلاكون. يقول له اغلق الزجاجة. كي يمد فعل اغلق الزجاجة الشرط اللي بعده واش يكون نهاية الغلق. كي تتغلق هكا هذا نسموه نهاية الغلق. ومن بعدين واش يدير؟ اللي هو فلاكون بوشي اللي هو دلو مغلوق. كي تغلق الدلو واش يدير؟ يسحب البساط ويخرج اللي هو إخلاء البساط وتعاود من جديد.